بسم الله الرحمن الرحيم فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، لا زلنا في موضوع الاستقامة، والاستقامة عين الكرامة، وهي من أشد الوسائل فعالية في الوصول إلى الله. لكن في هذا اللقاء الطيب نتحدث عن الاستقامة من خلال السنة النبوية. أحد أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له: يا رسول الله، قل لي في الإسلام كلمة واحدة لا أسأل عنها أحداً. فقال عليه الصلاة والسلام: قل آمنت بالله ثم استقم. أنا كنت أقول دائماً: يمكن أن يضغط الإسلام كله بكلمة واحدة، إنها الاستقامة. فإن لم تستقم لن تقطف من ثمار الدين شيئاً. يبقى الدين ثقافة، معلومات، تراث، فكر. يبقى الدين خلفية إسلامية، أرضية إسلامية، مشاعر إسلامية، اهتمامات إسلامية، ثقافة إسلامية. إن لم نطبق منهج الله عز وجل يبقى الدين ثقافة ليس غير. لذلك لو اعتنق الإسلام مليارات لا وزن لهم في الأرض، كما هي الحال اليوم. 1,500,000,000 مسلم لا وزن لهم، ليس أمرهم بيدهم، ليست كلمتهم هي العليا. للطرف الآخر عليهم 1000 سبيل وسبيل. 5 دول إسلامية محتلة، ثرواتهم منهوبة، شبابهم يقتلون، أليس كذلك؟ قل لي في الإسلام كلمة، الإسلام كله كلمة لا أسأل عنها أحداً بعدك. فقال عليه الصلاة والسلام: قل آمنت بالله ثم استقم. بعد الاستقامة الحديث لا ينتهي عن مكاسب المسلم، عن أخلاق المسلم، عن روحانية المسلم، عن سكينة المسلم، عن ثقة المسلم بالله عز وجل، عن تفاؤل المسلم، عن سعادة المسلم. أما قبل الاستقامة معلومات محشوة في الدماغ ليس غير. لذلك أحد كبار الأئمة يقول: جاهد تشاهد. لن تشاهد الحقائق، لن تسعد بها إلا إذا جاهدت نفسك وهواك. أيها الإخوة، إذن الإسلام كله يضغط بكلمة واحدة. فتوفيراً للوقت والجهد واختصاراً للقيل والقال، إن لم تستقم لن تقطف من ثمار الدين شيئاً. هذه الحقيقة المرة التي هي أفضل 1000 مرة من الوهم المريح. ورد في الأثر أن أحدهم سأل النبي الكريم: يا رسول الله، عظني ولا تطل. اختصار. فورد هذا الكلام: قل آمنت بالله ثم استقم. قال: أريد أخف من ذلك. قال: إذن فاستعد للبلاء.
قال له الطبيب: حمية تامة، معك التهاب معدة حاد، حمية تامة على الحليب فقط. قال له: أريد أن آكل كل شيء. قال له: إذن استعد لعمل جراحي. قضية واضحة مثل الشمس، يمكن أن تشفى بحمية صارمة، فإن لم تقبل بها استعد لعمل جراحي. القضية واضحة: إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فإذا استقمتم فيغفر لمن يشاء، وإن لم تستقيموا ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. يعني هذا الطبيب متفوق جدا، قادر يشفيك بالحمية أو بعمل جراحي، اختار واحدة أنت. هذا كلام جامع مانع. الآن في عندنا استقامة خاصة، استقامة اللسان. إن الرجل ليتكلم بالكلمة لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم 70 خريفا. كلمة قد تفسد علاقة زوجين، كلمة قد تفصم شركة، كلمة قد تسبب حقد. لذلك الجوارح تخاطب اللسان تقول له: اتق الله فينا، فإنما نحن بك، فإن استقمت استقمنا، وإن اعوججت اعوججنا. حينما تعد كلامك من عملك تنجو. إن الرجل ليتكلم بالكلمة لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم 70 خريفا. السيدة عائشة قالت عن أختها قصيرة، فقال عليه الصلاة والسلام: يا عائشة، لقد قلت كلمة لو مزجت بمياه البحر لأفسدته. مجالس إلى ساعة متأخرة من الليل، غيبة ونميمة وتجريح وافتراء وتهم وتقليد. فلذلك من أين جاء هذا الحجاب بين المسلمين وبين ربهم؟ من أخطاء اللسان. يقول لك: أنا لم أرتكب كبائر، الحمد لله، لكن المشكلة بالصغائر. يعني أنت تمشي على طريق، عن يمين هذا الطريق واد سحيق، وعن يساره واد سحيق. الكبيرة حرف المقود 90 درجة فجأة على الوادي، الصغيرة سنتي واحد، سنتي واحد لكن ثابت بعد 3 كيلومتر على الوادي. لذلك ورد في بعض الأحاديث: لا صغيرة مع الإصرار ولا كبيرة مع الاستغفار. 90 درجة طريق عرضه 30 متر بيرجعوا بثانية. الكبيرة 90 درجة والإصلاح يكون فجائي، انتهى الأمر. أما الصغيرة، لذلك إن الشيطان يئس أن يعبد في أرضكم، ولكنه رضي فيما تحقرون من أعمالكم. المسلمون محجوبون بالصغائر مو بالكبائر. يعني معظم المسلمين لا يقترفون جريمة قتل، ولا يشربون الخمر، ولا يزنون، المعظم. هي كبائر. ما الذي يحجبهم عن الله؟ الصغائر: غيبة ونميمة وبهتان وسخرية واستهزاء واختلاط ومصافحة، ويملأ عينيه من الحرام. بهذه الصغائر حجب عن الله عز وجل. يعني بيت فيه 10 أجهزة كهربائية، سواء أقطعنا التيار ميلي واحد أم متر، التيار انقطع. كل هذه الأجهزة معطلة، ما عاد لمسافة القطع قيمة، القطع حصل. فالإنسان إما أن يحجب بكبائر والعياذ بالله، أو أن يحجب بالصغائر. لذلك ولكن رضي فيما دون ذلك مما تحقرون من أعمالكم. يعني الشيطان ذكي جدا كما يقال،
يدعو الإنسان إلى أن يكفر بالله، فإن رآه على إيمان دعاه إلى الشرك، إن رآه على توحيد دعاه إلى كبيرة، فإن رآه على طاعة دعاه إلى صغيرة. فالصغائر أحد أكبر مداخل الشيطان على الإنسان. فإن رآه على ورع، في عنده بقي ورقتان رابحتان: التحريش بين المؤمنين. تلاقي فلان لا أظنه مخلصاً في دعوته، شققت على قلبه. التحريش بين المؤمنين، فإن لم تنجح معه هذه الورقة الأخيرة، في عنده ورقة هي المباحات، يغرق في المباحات، يمضي وقته في تزيين حياته، في الاستمتاع. لم يعص الله، لكن هذه المباحات استغرقت كل وقته، فجاء يوم القيامة مفلساً. إذن يدعو إلى الكفر، ثم الشرك، ثم الكبائر، ثم الصغائر، ثم التحريش بين المؤمنين، ثم المباحات. إذن الآن استقامة اللسان، الجوارح تخاطب اللسان تقول له: اتق الله فينا، فإنما نحن بك، فإن استقمت استقمنا، وإن اعوججت اعوججنا. فإذا كانت كلمة قصيرة، لقد قلت كلمة لو مزجت بمياه البحر لأفسدته، فما قولك فيما فوق كلمة قصيرة؟ أنا أقول دائماً: دخلت امرأة النار في هرة حبستها. هرة، لا هي أطعمتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض، فما قولكم بما فوق الهرة؟ بشعوب بأكملها تقتل، بشعوب بأكملها تجوع، تموت من الجوع. الآن نتائج الاستقامة، في نتائج محدودة، نتائج غير محدودة. يقول عليه الصلاة والسلام: استقيموا ولن تحصوا. لن تحصوا نتائج الاستقامة. يا ترى المستقيم سليم سليم، الاستقامة تفضي بك إلى السلامة. يحفظ الله له ماله، ما أكل مال حرام، يحفظ الله له أهله، ما اقترف فاحشة حتى يعاقبه الله بأن تزل قدم زوجته. هو عفيف، الله وهب زوجة عفيفة. أولاده أبرار، كان برا بوالديه. الاستقامة تفضي إلى السلامة، هي نتيجة وسعادة وطمأنينة وثقة بالله عز وجل وتوفيق ورزق وسكينة. استقيموا ولن تحصوا، بدءاً من سلامة الصحة وانتهاءً بسلامة العقيدة، بدءاً من سلامة حياتك المادية وانتهاءً بتألق حياتك الروحية. استقيموا ولن تحصوا. والله أيها الإخوة، أحياناً المؤمن يستعرض تاريخ حياته، أمضى حياته في طاعة الله، كانت له بداية محرقة، إذن له نهاية مشرقة. الله عز وجل قال: ورحمة ربك خير مما يجمعون. شوف، الإنسان أيام يرتزق أو يسترزق، لكن في مستوى أعلى بكثير بعد ما صار في عنده كل وسائل الراحة، من بيوت، في المدينة بيت، وفي المصيف بيت، وفي الساحل بيت، ومركبات منوعة، شيء للسفر، شيء للحضر، شيء لأهله، شيء لأولاده. بعد ما وصل إلى أكثر مباهج الدنيا يصير همه الجمع. الجمع، كان يسترزق ربه، الآن همه الجمع،
فقال تعالى: ورحمة ربك خير مما يجمعون. دقق في هذا الحديث. قال النبي الكريم لأحد أصحابه: قال يا شداد، إذا رأيت الناس يكنزون الذهب والفضة، يعني في أموال منقولة وغير منقولة، وفي عملات صعبة وفي عملات محلية، إذا رأيت الناس يكنزون الذهب والفضة فاكنز هذه الكلمات: اللهم إني أسألك التثبيت في الأمور. يعني إنسان بعد عمر معين ينتكس، يترك الصلاة، يقع في الفاحشة، لأنه ورد في بعض الآثار: أحب الطائعين وحبي للشاب الطائع أشد، أحب المتواضعين وحبي للغني المتواضع أشد، أحب الكرماء وحبي للفقير الكريم أشد. الشاهد في الذي سيأتي: وأبغض ثلاثا وبغضي لثلاث أشد، أبغض العصاة وبغضي للشيخ العاصي أشد. بال55 مراهق، التعبير الدمشقي: عند الكبرى جبة حمراء. أبغض العصاة وبغضي للشيخ العاصي أشد، وأبغض المتكبرين وبغضي للفقير المتكبر أشد، وأبغض البخلاء وبغضي للغني البخيل أشد. إذن إني أسألك التثبيت في الأمور وعزيمة الرشد، الإرادة. الإنسان أيام يرى الحق حقاً، لكن ما يملك إرادة كافية لتطبيق الحق. عزيمة الرشد. وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك قلباً سليماً. القلب السليم قال تعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. القلب السليم هو القلب الذي لا يشتهي شهوة لا ترضي الله، ولا يصدق خبراً يتناقض مع وحي الله، ولا يحتكم إلا إلى شرع الله، ولا يعبد إلا الله. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، ولساناً صادقاً. والشاهد: وخلقاً مستقيماً، في استقامة. وأستغفرك لما تعلم من ذنوبي، وأسألك من خير ما تعلم من خيري الدنيا والآخرة، وأعوذ بك من خير مما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم. أيام إنسان يتراءى له الشر خيراً وهو في الحقيقة شر، وعسى أن تكرهوا شيئاً وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئاً وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. الآن الاستقامة لها هدف كبير جداً، هدف دعوي. نحن تكلمنا عن أن الإسلام كله مضغوط بكلمة واحدة، ثم استقامة اللسان، ثم بديل الجمع الاستقامة، والآن أحد نتائج الاستقامة أنك إذا استقمت يستقم بك. الأمين وهو صامت يعلم الناس الأمانة، الصادق وهو صامت يعلم الناس الصدق، العفيف وهو صامت يعلم الناس العفة. استقيموا يستقم بكم. يقول طبيب جراح جاءته هدية من إنسان غير مسلم أو مسلم عاصي، الأصح مسلم عاصي، زجاجة خمر. قال له: هذه لا أقبلها. قال له: قدمها هدية. قال له: لا أقبلها ولا أقدمها هدية. يقول هذا المهدي: والله بعد حين أحد أسباب توبتي عن الخمر رفض هذا الطبيب
قبول هذه الهدية. استقيموا يستقم بكم. صلي بالبيت، ابنك بيصلي، اعتذر من زوجتك إذا في خطأ منك، بتعلم ابنك الاعتذار، ما في مانع. مثلاً في خطأ تكلمت به، قل أنا تكلمت خطأ أرجو المعذرة. وأنت مستقيم على أمر الله تعلم الاستقامة. استقيموا يستقم بكم. ثم يقول عليه الصلاة والسلام: لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه. الاستقامة تبدأ من القلب. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الأمر يبدأ من القلب. لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه. إذا استقام قلبه يستقيم لسانه، وإذا استقام لسانه ابتعد عن مئات المعاصي التي يسببها اللسان. الإمام الغزالي رحمه الله تعالى عد عشرات بل بضع عشرات من المعاصي ترتكب عن طريق اللسان. الآن الصحابة الكرام ماذا قال الصديق عن الاستقامة؟ قال: ألا تشرك بالله شيئا. نظر للاستقامة من زاوية السبب. أنت حينما توحد لا تكذب، أمرك بيد الله. أنت حينما توحد لا تنافق. أنت حينما توحد لا تأخذ ما ليس لك. أنت حينما توحد لا تعتدي على أعراض الناس. أصل الاستقامة التوحيد. الله معك وهو معكم أينما كنتم. لذلك سيدنا الصديق نظر إلى الاستقامة من خلال سببها وهو التوحيد. وما تعلمت العبيد أفضل من التوحيد. المنافق لماذا ينافق؟ لأنه يتوهم أن هذا القوي أمره بيده. غير صحيح. الله قال: إليه يرجع الأمر كله فاعبده. لا يمكن أن يقول الله لك اعبدني وأسلمك إلى غيره أبداً. إليه يرجع الأمر كله فاعبده. فالتوحيد ألا ترى مع الله أحداً، أن ترى أن الله وحده هو الرافع والخافض والمعطي والمانع والمعز والمذل أبداً. فالتوحيد يأخذك إلى الاستقامة. هذا كلام سيدنا الصديق. أما سيدنا عمر نظر إلى، إن صح التعبير، آلية الاستقامة. الآلية أن تستقيم على الأمر والنهي، أن يراك حيث أمرك وأن يفتقدك حيث نهاك. ليس الولي الذي يمشي على وجه الماء ولا الذي يطير في الهواء، ولكن الولي كل الولي الذي تجده عند الحلال والحرام. هذا الولي. وبتعبير قرآني رائع عرف الله أولياءه، قال: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. فقط آمن بالله ثم استقم. قل لي في الإسلام كلمة لا أسأل عنها أحداً بعدك. قال له: قل آمنت بالله ثم استقم فقط. سيدنا عمر نظر إلى آلية الاستقامة فقال: أن تستقيم على الأمر والنهي. سيدنا عثمان نظر إلى الجهة الباطنة، قال: الاستقامة أن تكون مخلصاً لله. كما تحدثنا في درس الإخلاص: إن لم تخلص لا ينفعك لا كثير العمل ولا قليله. الاستقامة هي الإخلاص، لأن المؤمن عاداته عبادات والمنافق عباداته سيئات. فنظر إلى الناحية القلبية سيدنا عثمان.
أما سيدنا علي يعني تعريفه للاستقامة رائع، قال: أدوا الفرائض، لن تقبل النوافل قبل أن تؤدي الفرائض. أدي الفرائض، افعل ما أمرك الله أن تفعله تكن أعبد الناس. فكل صحابي نظر للاستقامة من زاوية. الحسن رضي الله عنه يقول: الاستقامة أن تعمل بطاعته وأن تجتنب معصيته. تشبه تعريف سيدنا عمر. مجاهد قال: استقاموا على شهادة أن لا إله إلا الله. يشبه تعريف سيدنا الصديق. شيخ الإسلام يقول: أعظم الكرامة لزوم الاستقامة. أنت تطلب من الله الكرامة وهو يطلب منك الاستقامة. يعني فلان صار له فتوح، فلان، يعني هالكرامات التي تروى. أنا أرى أن أعظم كرامة أن يعلمك ما لم تكن تعلم. أعظم كرامة أن يعينك على الاستقامة فقط. أعظم كرامة أن تعرفه، أعظم كرامة أن تستقيم على أمره، وانتهى الأمر. دعك من كل القصص التي لا تنتهي. أعظم كرامة يكرمك الله بها أن تعرفه، أعظم كرامة يكرمك الله بها أن تستقيم على أمره. فالاستقامة عين الكرامة. أيها الإخوة الكرام، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يلهمنا الصواب، وأن نفهم الدين فهماً يليق بذاته العلية، وأن ندع القيل والقال وكثرة السؤال، وأن نلتزم أمر الواحد الديان، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.